كتبوسوني فمي وانتم مريضين، راكم ماشي كتحبوني، راكم كتعطيو ليا فيروس يقدر يطيحني في سبيطار حياتي كلها. هاد التابليت اللي عاطيه ليه دابا راه كيسرق ليا دماغي والحركة ديالي وانتم فرحانين، حيث انا هاني وساكت. هاد الرضاعة ماشي ديما حل ساهل. حليب ماما هو المناعة ديالي والغذا اللي جسمي محتاجه باش نكبر بصحتي. هاد اللهايه اللي كتعطيوها ليا باش نسكت راه كتبدل ليا فمي وسناني، ومن بعد تقولوا علاش النطق ديالو مخربق. الحفاظه ملي كتبقى ساعات فوق جلدي راه كتقلب الحريق وعذاب، ومن بعد كتقولوا علاش كيبكي بزاف. انا صغير وما كنعرفش نهضر بحالكم، ولكن اي عادة خايبة ديروها معايا اليوم، غدا انا اللي غنخلص تمن بجسمي كامل.